وصيك يا اخويا وصيك، ابني لو نشد علي قل له بعد ما من جيه، قل له بعد ما من جيه. اخوته واحبابه شو يقولون؟ الاخو ما يتعوض عمي، دير بالك على اخوك. خاف عندك فليسات، عندك منصب، ها، وداير وجهك عن اخوك كله ما تفيدك وداعتك، وانت من عرب. الشاعر شو يقول؟ يقول الوقت عازوا الي الراد خوان، شلون خلاف اخوه الزلمه يناب، ما عنده اخو ما حد يهابها. يا اخ بابن امي يا هل ماشين دفانه. انتم هالغيره وهالمحنه، اسمع هاي كلماتي. بابن امي يا هل ماشين دفانه، الاخ من يشيل يكسر ظهر صحبانه اخوانه. يا ابن الاخ من يشيل يكسر ظهر خوانه. آخ خيوان خيوان اللي يريد يون على الخوان. اللي يريد يون على الخوان خيوين، ورا نعشك نصيح بصوت عماد وين خويا وين، ترى الخوان يحتاجون خوان، يتعوض كل شي بالصعب الخوي. بالعاد بالعاد عديت جروح قلب وتهت بالعاد، علي خويا الهضم ما رح. والله كان عماد يعايدك بالعيد، خويا بالعيد عماد خويا عماد صويحبي، ايش حالاتك من تجيني كنت بالعيد، بعد يا وليد قباب علي يا اخوي، بعد يا وليد قباب علي يا بعد شو يقولون اخوته، وكل واحد فاقد اخيه. خويا الاخ شمعته خيط ضوء الايام، تضوي الايام، يشيل هموم حزنه وينتج عليه، وينتج عليه. عماد خويا الاخ حزام الاخ بساعة الضيج، بساعة الضيج يسد يقول لاخويا ويعرف وش بيه، الله يعين قلبه اللي راح لعضيد يا ابن امي، ويا الله يعين قلبه اللي راح لعضيد، اللي راح لعضيد. بس هم وبكي يقضي تالي، تظل صورته قباله ويحفظ رسوله، تضيع تظل صورته قباله ويحفظ رسوله، يشوف قباله خيه وينفجع بيه، ترى الفاقد خيه يموت الفراق الفراق، والله الفراق ما ينحل يا عمي، ترى الفاقد خيه يموت الفراق. عماد خويه صويحبه وهذا الليل يوجع من يمر بيه، لذلك من وقع عباس علقه، لذلك من وقع عباس علقه قطع حسين ظهره وانحنى عليه، وانحنى عليه، انهدم حيله على خيه وصاح عباس، انهدم حيله على خيه وصاح عباس، ترى هذا الخفت منه وطحت بيه يا اخو. عادة اللي يروح هاي يودع صحبانه اهله، لا ودعتنا لا يقولون صاحبينا صاحبينا لطمنا وضلع ما ظل صاحبينا من طارش فراقك. صاحبينا صاحبينا عادة يمشي يودع صحبانه وانت بلا وداع ورايحين. جينا احنا وعلى بابه وقفنا، شفنا الناس ملتمة وسألنا، قالوا مات عماد وانهضمنا. عمد عين الليالي فارقتنا يا اخو. هاي صورة المرحوم خادم الحسين، الله يحشره مع الحسين. ونقول ظلت بالصوارو ما نعرف خبره، راحوا من ايدينا شقد بكينا وما يرجعون، والعشنا بهواه اذانا بجفاه، راحوا من ايدينا شقد بكينا وما يرجعون. كانوا بنص العيون فارقونا فارقونا فارقونا، من سفارهم هم يجون لا نسونا لا نسونا لا نسونا. يا دمعي صب عليهم، يا دمعي صب عليهم، بس بعد يا المقبرة شخليت بين اشرايده، يوم يا خذتي لك يا اخوي انغبشت الله وشاف. بيت الدعاء العزيز وصوت الدعاء وقدرة الحسين العباس. دير بالك على اخوك يقول لك شو تقول زينب كأني بزينب، تقول ينشد ينشد يا هل ينشد راحت لسان دوم عزينين ينشد الاخو كون على خيدو، ينشد ينشد حزام الظهر بالخوان، ينشد ينشد وانا ابو فاضل تركني وفي علي، يا وانا ابو فاضل تركني وفي علي. يا عادل ويموت انسان كل اهله يحضرون يجون يقطرون الماي، وراسلهم يديرونه، بس حسين ظل وحيد ما فزعوا يدفنونه. يا حسين الله يرزقنا وإياك زيارة الحسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.